بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هذه جملة من آيات الله تبارك وتعالى في الخلق والناس والحياة، من أعماله التي لا يقدر عليها إلا هو سبحانه وتعالى. وكل هذا جاء في مجال التفريق بين الرب الإله الخالق الذي هو رب العالمين رب السماوات والأرض سبحانه وتعالى، وأنه المستحق وحده للعبادة جل وعلا، وبين ما يعبده المشركون من دونه جل وعلا. هذه الآيات من سورة الروم، وقد جاءت بداية هذه الفاصل من هذه السورة من قول الله تبارك وتعالى: فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. أمر من الله تبارك وتعالى بأن يسبح سبحانه وتعالى في هذه الأوقات، هذه مواقيت الصلوات الخمس، وأن الله تبارك وتعالى هو الذي له الحمد في السماوات والأرض، فهو المحمود بذاته سبحانه وتعالى ولإنعامه ولإفضاله جل وعلا. ثم ذكر الله تبارك وتعالى من صفاته، قال: يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. هذه أعمال لا يعملها إلا هو سبحانه وتعالى. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. فبدأ بخلق آدم الذي هو أساس هذه البشرية، وأنه خلقه من تراب، ثم إذا البشر ثم إذا نسله بشر ينتشرون في هذه الأرض. ثم بعد ذلك خلق زوجه حواء. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. حواء التي هي أصل الخلقة مع آدم، ومنها تناسل البشر، وجعل الله تبارك وتعالى خلق المرأة للرجل بهذه المثابة: أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ثم قال: ومن آياته منامكم بالليل والنهار. وهذا حاجة الإنسان إلى النوم بالليل والنهار لتجديد نشاطه وحياته مرة ثانية، فيستعيد نشاطه في النوم وينشط ويكد ويكتح في النهار. وابتغاؤكم من فضله بالسعي في طلب الرزق إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا. البرق هو هذا لمعان هذا الضوء
عندما يصطك السحاب بعضه ببعض فتشعل هذه الشرارة العظيمة التي تكون فيه. فإذا رآها الناس يشترك عندهم مشاعر الخوف مع مشاعر الطمع. الخوف من الصواعق ومن أثر البرق عندما تبرق وتكون هذه الشحنة العظيمة، فربما فرغت في مكان في الأرض فكانت الصاعقة، كما قال جل وعلا: ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء. وطمعا للمطر، فيكون تختلط مشاعر الخوف والطمع. فيكم البرق خوفا وطمعا، حال كونكم خائفين من الصواعق التي تكون فيه وطامعين من المطر الذي يأتي بعده. وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها. ينزل الله تبارك وتعالى من السماء، من العلو، مكان الذي فيه السحاب، سماؤنا وكل ما عليك فهو سماء، ماء هو ماء المطر، فيحيي به الأرض بعد موتها، بعد أن تكون الأرض جلدة جافة لا حياة فيها. إذا نزل عليها هذا المطر اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت زادت وأنبتت من كل زوج بهيج. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون، في إنزال المطر على هذا النحو، في إرسال البرق على هذا النحو، وما فيه من دلائل قدرة الرب تبارك. هذا لا يقدر عليه إلا الله، هذا خلق الله تبارك وتعالى. قد علم الناس من أن هذا البرق ليس عبث كذلك، فإنه بهذه الشحنة التي يفرغ فيها سالب موجب السحاب في سالبه، يكون بها مادة الكربون التي يتشبع منها الماء المطر، ويكون بذلك ماء مبارك. وهذه المادة هي مما يحيي النبات ويغذيه وينميه. فكل هذا من آيات الله تبارك وتعالى ومن حكمه العظيمة، ليس شيء من خلقه سدى ولا عبثا سبحانه وتعالى. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون، لهم عقول يتفكرون بها وينظرون في هذا الملكوت العظيم. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره. من آيات الله تبارك وتعالى كذلك أن تقوم السماء والأرض بأمره، قيام السماء وهي بقاؤها في أماكنها قائمة دون أن يسقط بعضها على بعض أو تصطك أجرامها بعضها في بعض أو تتهاوى على الأرض وينتثر عقدها، بل قيامها في هذا النظام المحكم البديع العظيم إنما هي بأمر الله تبارك وتعالى. وكذلك قيام الأرض في مقامها وسيرها في مسارها. وقد علم البشر الآن علم ليس علم برهاني، وإنما علم الآن أصبح علم نظري حسي، أن الأرض قائمة في مسار ومدار تدور حول نفسها مرة كاملة، دورة كاملة كل يوم وليلة كاملة، ودورة أخرى حول الشمس تدور فيها في هذه السنة الشمسية التي هي نحو 360 يوم، تدور دورة كاملة هنا وميلها على هذا النحو، ومنه يكون الفصول الأربعة. فإقامة الأرض بهذا في مقامها على هذا النحو أنها لا تقوم إلا بأمر الله تبارك وتعالى. أمره جل وعلا لها أن تقوم على هذا النحو، كما قال جل وعلا: قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين، ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين، فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. فهي قائمة بأمر الله تبارك وتعالى وقضائه وقدره وإحكامه على إحكام كل أمر فيها بهذا الإحكام البديع. فمن آيات الله تبارك وتعالى أن تقوم السماء والأرض بأمره، ولا شك أن الله الذي أقامها لا يوجد من
يقيمها مقامها إلا هو سبحانه وتعالى. ما أحد يقيم السماوات والأرض إلا هو سبحانه وتعالى. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. يعني ما أمسكهما من أحد من بعد. لا يوجد أحد، لا يوجد إله غير الله تبارك وتعالى له القدرة، يستطيع أن يضع كل هذه الأجرام في مكانها. هذا أمر لا شك أنه لا يصنعه ولا يفعله إلا الله تبارك وتعالى. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. دعاكم زجرة واحدة، دعاكم طلب منكم أن يعني بأمره سبحانه وتعالى أن تقوموا في ظاهر الأرض تكونون، وليس بمستبعد ولا بمستصعب على الذي خلق السماوات والأرض وأقامها على هذا النحو أن يخرج الناس من قبورهم، فإن إخراج الناس من قبورهم إنما هو لا شك أنه أمر هين عليه سبحانه وتعالى. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. قال جل وعلا فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. زجرة واحدة يعني صرخة واحدة ونهرة واحدة فإذا هم بالساهرة، إذا هم الناس بالساهرة بظهر الأرض. ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. دعوة من الأرض يعني دعوة من الأرض، اخرجوا من الأرض. إذا أنتم تخرجون إذا الفجائية. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وله لله سبحانه وتعالى من في السماوات والأرض، كل من في السماوات والأرض من يعمروها كل له قانتون. القانت هو الطائع الخاضع، فكل من في السماوات والأرض خاضعون له سبحانه وتعالى. ليس هناك من يتأبى عليه ومن يخرج عن أمره الكون القدري، فأمره الكون القدري نافذ في كل خلقه سبحانه وتعالى. وله ملك من في السماوات والأرض يملكهم سبحانه وتعالى، يملك ذواتهم ويملك تصرفاتهم. يملك ذواتهم لأنه هو الذي خلقهم سبحانه وتعالى، وهو الذي أنشأهم، وهو الذي وضع كل يعني مخلوق في مكانه وأعطاه قدره ومقداره. وكذلك هو يملك تصرفه، فلا يتصرف مخلوق من هذه المخلوقات إلا بإذنه وإلا بأمره. وكل من هذه المخلوقات له قانتون خاضعون طائعون ذليلون منفذون لأمره سبحانه وتعالى. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه، وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وهو الذي يبدأ الخلق، بدء الخلق من البداية له، فبداية الخلق من بداية الخلق له سبحانه وتعالى، هو الذي بدأ الخلق. وبداية كل مخلوق منه سبحانه وتعالى. الإنسان له بداية في الخلق، كل إنسان له بداية في الخلق، لم يكن شيئا ثم خلقه الله تبارك وتعالى من هذا الحيوان الصغير الذي يخلق منه وهو في رحم أمه. قال جل وعلا ثم يعيده، والله تبارك وتعالى يعيد هذا الخلق من جديد. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده الرب تبارك وتعالى. ولا شك أن من بدأ الخلق قادر على إعادته سبحانه وتعالى. قال جل وعلا وهو أهون عليه، وهو الإعادة أهون عليه. أهون عليه بحسب النظر العقلي وتقريب المسألة للناس، وإلا فإن الله تبارك وتعالى ليس هناك شيء مستصعب عليه، وليس هناك شيء أصعب من شيء، وإنما كل شيء إذا أراده الله تبارك وتعالى فإنما هو بالأمر الإلهي كن فيكون. إنما أمرنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون، فهو بالأمر الإلهي فقط، يعني بالإرادة الإلهية والأمر الإلهي يكون ما يريده الله تبارك وتعالى. فسواء كان هذا الخلق خلق صغير أو خلق كبير، خلق هذه السماوات العظيمة التي لا يعرف البشر لليوم أبعادا لها، والسماء بنيناها بأيد بقوة وإنا لموسعون، أو كان خلق الإنسان الضعيف، فالأرض بالنسبة إلى السماوات ذرة في حلقة في فلاة، والإنسان بالنسبة إلى خلق السماوات والأرض أمر حقير صغير.
فالله تبارك وتعالى ليس هناك شيء مستصعب عليه وبعيد عليه سبحانه وتعالى. وقول الله تبارك وتعالى: وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه، بحسب النظر العقلي أن إعادة الشيء إنما هي أهون من ابتدائه، فالابتداء دائما يعني يكون أصعب لأن هذا إنشاء جديد، وأما الإعادة فإنما هو إعادة لشيء قد كان ويكون. قال جل وعلا: وهو أهون عليه، ليبين أن هذا الأمر الذي ينكرونه هو أهون في النظر العقلي من الأمر المبتدأ. فكيف يؤمنون ببدء الخلق، بأن الله تبارك وتعالى بدأ الخلق، وينكرون أن الله تبارك وتعالى يعني هو يعيده، والحال أنهم يرون أن إعادة شيء إلى الوجود أهون من أن يعني من بدئه بداية. قال جل وعلا: وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لما ذكر الله تبارك وتعالى هذا النظر العقلي لهم قال: وهو الذي وله المثل الأعلى في السماوات والأرض. المثل الأعلى، إذا كنت ستمثل الله تبارك وتعالى وتضرب لله مثل، فالله تبارك وتعالى له المثل الأعلى، ما في مثل مساوي الله، لأنه لا مساوي الله تبارك وتعالى. الله تبارك وتعالى لا يقع تحت قضية يعني قياسية تمثيلية ولا قضية شمولية، لأن الله هو الواحد الأحد الفرد الصمد الذي ليس له نظير ولا شبيه ولا شريك. فإذا لا يمكن أن يدخل الرب تبارك وتعالى في قضية تمثيلية قط، فنقول مثلا الملوك تفعل كذا والله ملك، إذن الله يفعل كذا. تعالى الله تبارك وتعالى، فإن كان الملوك تسمى ملوك والله تبارك وتعالى من أسمائه الملك، فإنه لا مجال لأن يوضع الرب تبارك وتعالى وهذه الملوك تحت قضية واحدة وتحت قياس تمثيلي واحد. وكذلك في كل شيء، فنقول يعني المخلوق عندما يبدأ خلق شيء وعندما يعيده، إعادة الأمر عند الإنسان أهون من بدايته. والله تبارك وتعالى يبدأ الخلق ثم يعيده، لا يمكن أن يكون نضع هذا في قياس يعني تمثيلي مع الله تبارك وتعالى. كل ما يعني يوصف به الرب تبارك وتعالى لا شك أنه ويوصف به المخلوق لا شك أنهم ليس هناك تماثل. فعندما نقول الله يسمع والمخلوق يسمع، الله يبصر والمخلوق يبصر، الله يتكلم والمخلوق يتكلم، يعني صفة الكلام، صفة السمع، صفة البصر، أي صفة من صفة الله تبارك وتعالى، الله ليس مساويا لخلقه في صفة من صفاته، وإنما الله له المثل الأعلى. المثل الأعلى يعني هذه الصفة التي يتصف بها المخلوق إن كانت صفة كمال، الله لا يتصف إلا بصفات الكمال ولا يتصف بصفة من صفة النقص قط. صفة النقص في المخلوق كالموت والمرض والغفلة والنسيان، الله منزه عن كل صفات النقص، لكنه متصف بصفات الكمال: السمع والبصر والعلم والإرادة والقدرة والعظمة والجاه والسلطان والملك، كل هذه من صفات الله تبارك وتعالى ومن أسمائه. إذا اتصفت المخلوق بهذه وهي صفة كمال، فالله يكون له المثل الأعلى فيه. فإذا كان الله تبارك وتعالى هو الملك وهناك في الأرض من يسمى الملك، فلا شك أن الله له المثل الأعلى. المثل الأعلى في أن ملك الله تبارك وتعالى لا يدانيه ملك أي مخلوق ممن يملك. الصفة أخرى في الملك، الله تبارك وتعالى يملك المخلوق ملك حقيقي، وأما كل من يملك ويسمى ملك يملك ملك عاري، يعني هو أخذ هذا عارية. الله تبارك وتعالى خلق هذا الذي يملكه هذا المالك، وأما الله تبارك وتعالى فإن ملكه ملك حقيقي. كل من يملك من المخلوقين لا يملك التصرف، قد يملك ذاته ورقبة هذا الشيء لكن لا يملك تصرفه. ممكن يتصرف هذا يعني المملوك بغير إذن مالكه، فالعبد ممكن يخرج يصير آبق على سيده والملك يخرج من يده ويعالج هذا الملك معالجة قد لا يذعن له، لكن لا،
كل ما هو تحت ملك الله تبارك وتعالى هو في قبضته وفي تصرفه وتحت قهره، ولا يخرج شيء عن ملكه سبحانه وتعالى. كذلك كل من يملك يورث، والله تبارك وتعالى هو الوارث سبحانه وتعالى. إنا نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. فمهما كان ملك في الأرض، لكنه في يوم من الأيام سيكون ما ملكه يتركه ويخلفه. أما الله تبارك وتعالى فإن ملكه ملك باقي وله الدين واصبا، خضوع الخلق له خضوع أبدي، وكل هذا الملك هو الله تبارك وتعالى وارثه، ولا يورث الله تبارك وتعالى ملكه قط لأحد بعده جل وعلا، فالله هو مالك الملك وهو وارثه سبحانه وتعالى. إذن لا، الله له المثل الأعلى في كل وصف يوصف به المخلوق من صفات الكمال، الله له المثل الأعلى فيه، وليس لله تبارك وتعالى مثل مساوي قط في أي صفة من صفاته. فإذا قلنا هذا المخلوق يرى أو يسمع أو يعلم، والله تبارك وتعالى يرى ويسمع، إنني معكما أسمع وأرى، ويعلم، هو العليم. لكن لا يمكن أن يكون أي موجود أي مخلوق مساويا للخالق سبحانه وتعالى في صفة من هذه الصفات من صفات الكمال، تعالى الله تبارك وتعالى عن ذلك. لله المثل الأعلى في السماوات والأرض، لأن الله تبارك وتعالى لا أجل منه ولا أعظم منه ولا أكبر منه ولا أعلم منه ولا أرحم منه سبحانه وتعالى، فكل صفاته له فيها المثل الأعلى التي لا يدانيه ولا يساويه ولا يقاربه أحد من خلقه جل وعلا. وهو العزيز الغالب لكل خلق، ما أحد يغلبه، لا أحد يغلب الله تبارك وتعالى، فهو الغالب لكل الخلق سبحانه وتعالى. الحكيم الذي يضع كل أمر في نصابه، ما في شيء مما خلقه الله تبارك وتعالى إلا وهو موضوع في نصابه، كل شيء يضع الله تبارك وتعالى في نصابه، فهو الله حكيم. وين يضع أي أمر يضعه في نصابه، الهدى في نصابه، الضلال في نصابه، هذا في مكانه هذا في مكانه، ما في شيء يعني يوضع في غير مكانه قط. حكيم الذي بلغ علمه بكل مخلوقاته العلم الكامل بها، والذي سبحانه وتعالى يصرفها ويضعها سبحانه وتعالى بمقتضى هذه الحكمة هذه العلم الكامل، فكل شيء في نصابه الحق سبحانه وتعالى. فالله له المثل الأعلى في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. في السماوات والأرض، ليس في السماوات من يشابهه ومن يماثله ومن يكون ندا له أو شبيها له أو مساويا له في صفة من صفاته جل وعلا. وكذلك هو العزيز الغالب الذي غلب من في السماوات وغلب من في الأرض كلهم في قهره سبحانه وتعالى، كما قال جل وعلا: وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا. فهو القاهر فوق العباد كلهم سبحانه وتعالى، لا يوجد من الخلق من يساوي الله ومن يكون ندا له سبحانه وتعالى. وهو العزيز الذي غلبهم، والحكيم الذي يضع كل أمر في نصابه سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: ضرب لكم مثلا من أنفسكم. هذا مثل يضربه الله تبارك وتعالى لينظروا أن الله الذي له المثل الأعلى يضرب لهم مثلا من أنفسهم حتى يبين تناقض هؤلاء المجرمين المشركين. ضرب لكم مثلا من أنفسكم، هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم؟ كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. هل لكم أيها المشركون من هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم؟ ما ملكت أيمانكم اللي هم عبيدكم وأرقاؤكم، هل لكم منهم من هؤلاء العبيد والإماء شركاء فيما رزقناكم؟ يعني هل عبيدكم الذين تملكونهم، تملكون رقبتهم، تبيعونهم، تشترونهم، تهبونهم، هل هم يشاركونكم في أموالكم التي لكم وأنتم وهم في هذا المال سواء في التصرف؟ يتصرفون في مالكم كما يتصرف كما تتصرفون أنتم في هذه الأموال، وأنتم فيه سواء كالأحرار تخافونهم كخيفتكم أنفسكم. إذا الإنسان اشترك مع حر،
في شركة مال أو شركة بدن أو شركة مال وبدن، إذا شاركتموهم الإنسان قد يخاف من شريكه أن يأخذ ماله، أن يغشه، أن يزيد عليه، أن يعلو عليه، أن يستأثر بهذا المال. فهل عبيدكم أيضا كالأحرار الذين تشاركونهم؟ وهل عبيدكم يشاركونكم في أموالكم الخاصة فيتصرفون فيها بمحض إرادتهم كما يعني أنتم أيها الأحرار تتصرفون في أموالكم؟ هم لا يرضون أن يشاركهم عبيدهم في أموالهم، فالعبد هو في ملك سيده، ولا يمكن يسمح هذا الحر هذا الكافر لا يمكن يسمح لعبده أن يشاركه في المال. ثم إذا كان يعمل في المال فإنه لا يخافه كما يخاف يعني مثيله من الأحرار عندما يدخل معه في شركة. فإذا كنتم لا ترضون بأن يشارككم عبيدكم في أموالكم، والحال أن عبدك هذا يعني هو في البشرية مثلك، ولكن ظروفه قد أوقعته إلى أن يكون عبدا لك، فكيف ترضون أن يكون عبيد الله تبارك وتعالى شركاء لله تبارك وتعالى، شركاء له في التصرف، شركاء له في العبادة، يعبدون معه سبحانه وتعالى؟ كيف ترضون هذه القسمة لله وأنتم لا ترضونها لأنفسكم؟ لا ترضى لنفسك أن يكون عبدك شريكا لك، فكيف ترضاه لله تبارك وتعالى أن يكون عبيده شركاء له؟ كيف ترضى أن تكون عيسى عبده؟ كيف أن يكون هذا شريك لله تبارك وتعالى؟ كيف ترون أن الملائكة عبيده؟ كيف ترون أن يكون الملائكة شركاء لله تبارك وتعالى يعبدون معه؟ كذلك أصنامكم وأوثانكم وما عبدتموه من دون الله تبارك وتعالى تجعلونهم شركاء في العبادة، وتجعلونهم كذلك شركاء في التصريف. تعالى الله تبارك وتعالى عن ذلك. فما لا ترضونه لأنفسكم كيف ترضونه لله؟ والحال أن الله تبارك وتعالى له المثل الأعلى في السماوات والأرض. فإذا كان هناك صفة من صفة المدح فينبغي أن يكون الله أولى بها سبحانه وتعالى، لأن الله هو خالق كل شيء سبحانه وتعالى، وهو العليم بكل شيء، وهو ملك كل شيء سبحانه وتعالى. إذا ثمت صفة مدح فينبغي أن يكون الله تبارك وتعالى أولى بها من خلقه سبحانه وتعالى. فمن صفة المدح عندهم أن يكون السيد هو المالك وعبيده لا يشاركونه ولا يأتمرون إلا بأمره. فلما لا تجعلون الله تبارك وتعالى لا تنسون لله عز وجل هذا، فتقول الله هو المالك هو السيد سبحانه وتعالى، إذن لا ينبغي أن ينازع وأن له الأمر كله، وأن عبيده وأن كل خلقه إنما هم عبيده. ولا يمكن أن يكون يعني عبيد الله تبارك وتعالى مشاركون لله تبارك وتعالى يتصرفون في ملك الله تبارك وتعالى كما يشاءون ولا يتصرفون بأمره، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم، قال جل وعلا كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. كذلك يعني كهذا التفصيل والبيان المفصل الواضح الذي يضع يعني الأمور في نصابها ويوضح الحقائق على هذا النحو، نفصل الآيات لكن لقوم يعقلون، لناس عندهم عقول يعقلون بها. أما الأعمى الجاهل المطموس على بصره وبصيرته فكيف يعقل مثل هذا؟ لا يمكن أن يعقل مثل هذه، بل يجعلون لله تبارك وتعالى ينسبون لله ما لا يرضونه هم لأنفسهم لا يرضون هذا وينسبونه لله تبارك وتعالى، ولذلك لا عقل عندهم، لا عقل لهؤلاء المشركين. فالكافر المشرك لا عقل له. كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. ثم قال جل وعلا بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. عودة إن شاء الله إلى هذه الآيات في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر
ليذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.